السلام عليكم، معكم قناة ميد بالدارجة. اليوم غنهضر على واحد الموضوع مهم، هو كيفاش انت كفلاح ولا فلاحة تستفاد من دعم مباشر لاقتناء أعلاف فلاحية، وأيضا كيفاش تستفاد من دعم مالي على تربية الأغنام الإناث أو الماعز الإناث. شنو هي الأسباب اللي كتمنعك بأنك ما تستفدش من الدعم؟ بقى معنا في هذه الحلقة. نطرقوا النقطة الأولى، كيفاش تستفاد انت كفلاح من تربية الأغنام الإناث ولا الماعز الإناث تستفد من دعم مالي. بأن الناس صاو الناس في الصيف وجبروا قيدوا عدد الأغنام الإناث وعدد الماعز الذكور، كيتصلوا بك صحاب الإحصاء وكتستافد من دعم مالي. بالنسبة لتربية الأغنام الإناث عندك 400 درهم والماعز 300 درهم. في شهر نوفمبر غتوصل ب 100 درهم والباقية غتوصل بها في شهر 4. كل راس ديال الغنم عندك 400 درهم والماعز عندك 300 درهم. وندوزو على الدعم المباشر لاقتناء أعلاف الحيوانية. بالنسبة كتشمل أغنام، الماعز، أبقار والإبل. بالنسبة للأغنام كما كنشاهدوا في الصورة، عندك على أقل عدد الرؤوس من 10 غتستافد 150 درهم، أكثر من 100 غتستافد من 75 درهم لكل راس. بالنسبة للماعز عندك أقل من 100 غتستافد أقل من 100 غتستافد 100 درهم، عندك أكثر من 100 أكثر من 200 غتستافد 50 درهم. بالنسبة للإبل والأبقار أقل من 5 400 درهم، أكثر من 100 غتستافد 150 درهم. بالنسبة لطريقة الاستفادة كيفاش توصل بالدعم، هذا هو السؤال اللي محيا كل المغاربة. بالنسبة للناس اللي مسجلة، ملي سجلوا المعلومات ديالك في الصيف على حساب عدد الرؤوس اللي عندك، أغنام ولا الأبقار ولا الإبل ولا الماعز، قيدوا المعلومات ديالك، قيدوا رقم الهاتف ديالك، قيدوا حتى شنو وكالة بنكية كتعامل معاها، واش بنكات بحال السياج، كاش بليس، البريد، ولا عندك وكالة كاش مثلا بحال وكافاك، وفا كاش، كاش بليس. أما بالنسبة اللي ما عندهمش وكالات كيتسألوا كيفاش، أمر سهل، غادي توصل بواحد الرسالة نصية فيها واحد الرقم فيها سميتك، وكتقول لك توجه للوكالات البنكية اللي كتدعم المواشي. هنايا أمر سهل، غتهز التليفون ديالك غادي تمشي لأي وكالة قريبة ليك، سوا البنكات سوا أحسن حاجة هو توجه نيشان الكاش، مثلا بريد كاش، وفا كاش. هنا كتعطيهم la carte nationale، النمرة ديالك، كيعاودو يسجلوكم يقيدو les données ديالك وصافي. كتوصل كتجوز واحد المدة معينة، سيمانة ولا شهر، كيصيفط لك message كيقول لك بأنك راه الفلوس ديالك ديال الدعم دازو لك. أما بالنسبة اللي عندهم الحساب البنكي كيتوصلوا نيشان بفلوسهم، كيخبروا ال message بأن راه داز لهم الفلوس في الحساب البنكي، كيمشيو يخرجوا فلوسهم. أمر ساهل. مرحبا بكم في قناة ميد بالدارجة. اللي عنده شي سؤال واللي باغي يستفسر واللي باغي شي معلومة مرحبا به، اللي يتواصل معنا في التعليق ولا حنا نديرو فيديو جديد إن شاء الله. Free audio post production by Alphonic.com.